اللهم لك الحمد، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت بعدهما. اللهم إني أسألك يا فارج الهم ويا كاشف الغم دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا يا رحيم الآخرة ارحمني برحمتك. اللهم ارزقنا لذة النظر لوجهك الكريم والشوق إلى لقائك غير ضالين ولا مضلين وغير مفتونين. اللهم ظلنا تحت ظلك يوم لا ظل إلا ظل.